السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بدھ کے دن یہ وظیفہ لازمی پڑھیں. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایسا وظیفہ بتانے جا رہا ہوں، جو بھی اس وظیفے کو پڑھنے گا، اللہ اس کی ساری بیماریوں کو آج ہی ختم کر دے گا. ہر بڑی بیماری سے اسے نجات ملے گی. اللہ پاک اسے اچھی صحت تندرستی عطا فرمائے گا. یہ آج آخری موقع اس کا فائدہ اٹھا لیجیے. بہت ہی مبارک مہینہ چل رہا ہے، تو آپ کو یہ وظیفہ لازمی ایک مرتبہ پڑھ لینا ہے. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام، ويشفي صدور قوم مؤمنين، وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسرني أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تعصمنا بها من الأهوال والآفات، وتطهرنا بها من جميع السيئات. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أدعوك الله، وأدعوك الرحمن، وأدعوك البر والرحيم، وأدعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم، أن تغفر لي وترحمني يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. ثم أرسل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم، وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يقولون هل لنا من الأمر من شيء، قل إن الأمر كله لله، يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك، يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم، وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم، والله عليم بذات الصدور. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل، وأتوا به متشابها، ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، أشهد أن الله على كل الشيء القدير. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أستغفر الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله العظيم وبحمده، لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم، إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة، إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا. بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا، إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا، إن لك في النهار سبحا طويلا، واذكر اسم ربك
ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والبخل وأعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم واقية كواقية الوليد يا نور السماوات والأرض يا جبار السماوات والأرض ويا ذا الجلال والإكرام ويا صريخ المستصرخين اللهم ثبت قلبي على دينك اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي قلقي وطيب لي كسبي وقنعني بما رزقتني ولا تذهب طلبي إلى شيء صرفته عني اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم رزقني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن الله على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله لا إله إلا الله الملك الحق المبين اللهم اجعل لي نورا في قبري
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا عزيز يا جبار يا متكبر. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد في أول كلامنا. اللهم صل على محمد في أوسط كلامنا. اللهم صل على محمد في آخر كلامنا. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد أفضل صلواتك صلى الله على النبي محمد وسلم. يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق. ربنا أنزل علينا ما مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. يا ملك يا قدوس يا سلام. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين. يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. توكلت على الحي الذي لا يموت. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا الله يا أحد يا واحد يا موجود يا جواد. يا باسط يا كريم يا وهاب. يا ذا الطول اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد. يا مبدئ يا معيد يا فعال لما تريد. يا ذا العزة التي لا ترام والملك الذي لا يضام. يا من على نوره أركان عرشه. يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني. إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. يا وكيل يا كفيل. وارزقنا وأنت خير الرازقين.
اللهم ارزقني سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم قد نعمي بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة لبخير. أستغفر الله ربي وارحمني، أستغفر الله وأسأله التوبة. صلى الله عليك يا نور، رحمك الله كما ربيتني صغيرا، يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله، أشهد أن الله على كل شيء قدير. اللهم إني ضعيف فقوني، وإني ذليل فأعزني، وإني فقير فاغنني. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، أستغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم، أستغفر الله. يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين، أستغفر الله ربي وارحمني، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني ضعيف فقوني وإني ذليل فعزني وإني فقير فاغنني. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة وذلة وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات وعلى المسلمين والمسلمات. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حنان يا منان يا حل المشكلات. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصور. رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده. اللهم إني ضعيف فقوي في رضاك ضعفي وخذ إلى الخير بناصيتي واجعل الإسلام منتهى رضا. اللهم إني ضعيف فقوني وإني ذليل فأعزني وإني فقير فأغنني يا أرحم الراحمين. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفرني وارحمني. سبحان الغني العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. يا حي يا قيوم بكرماتك أستغيث. يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث. يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث. يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث. يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت.
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لي وارحمني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته والحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته والحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه والحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. سبحان الله العظيم وبحمده لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لله الحمد رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين. وله العظمة في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الملك رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين. وله النور في السماوات والأرض والأرض وهو العزيز الحكيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. بسم الله والحمد لله محمد رسول الله لا قوة إلا بالله. بسم الله على أهلي ومالي. يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآخرنا ولا تؤثر علينا وأرزنا وارض عنا.
بارك الله لك في تجارتك. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه، وأن نقترف على أنفسنا سوءا أو نجره إلى مسلم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. سبحان الله وبحمده لا قوة إلا بالله، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفرني، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. الله الصمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الملك القدوس، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله، يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا الله يا حي يا قيوم بحق، فسيكفيكهم الله، وهو السميع العليم. يا مسبب الأسباب، يا الله
يا رحمن يا رحيم، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو، لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو، لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الفتاح العليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت، وهو رب العرش العظيم. وكفى بالله وليا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله حسيبا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بربك هاديا ونصيرا، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حنان يا منان يا حل المشكلات. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض. يا مالك يا باسط يا رزاق. يا عليم يا عظيم يا حليم يا كريم. يا خالق يا بارئ يا مصور. رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا عزيز يا جبار يا متكبر. يا الله يا رحمن يا رحيم. دليمارك المستقيم. بحق إياك نعبد وإياك نستعين. ربي ادخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. الحمد لله رب العالمين. رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لله الحمد رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين. وله العظمة في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الملك رب السماوات ورب الأرض ورب الأرض ورب العالمين. وله النور في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش الكريم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير. وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أو تأخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. يا أول الأولين ويا آخر الأولين.
الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين. توكلت على الحي الذي لا يموت، الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبروا تكبيرا. ذي قوة عند ذي العرش مكين، مطاع ثم أمين، وما صاحبكم بمجنون، ولقد رآه بالأفق المبين، وما هو على الغيب بظنين، وما هو بقول الشيطان الرجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين، لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض، والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين.